الكائن في كل زمان أتيت إلينا على الأرض، أتيت إلى بطن العذراء أيها الغير المحوى. إذا أنت الإله لم تضمر اختطافا أن تكون مساويا لله، لكن وضعت ذاتك وأخذت شكل العبد، باركت طبيعتي فيك، أكملت ناموسك عني، أريتني القيامة من سقطتي، أعطيت إطلاقا لمن قبض عليهم في الجحيم، أزلت لعنة الناموس، أبطلت الخطية بالجسد، أريتني قوة سلطانك، وهبت النظر للعميان، أقمت الموتى من القبور، أقمت الطبيعة بالكلمة، أظهرت لي تدبير تعطفك، احتملت ظلم الأشرار، بذلت ظهرك للصياد، وخديت أهملتهما لللط لأجلي. يا سيدي لم ترد وجهك عن خزيان.